ايه المقصود بالشخير دكتور؟ وهل لي انواع؟ حضرتك قلت مقدمة حلوة جدا أحييك عليها. هو مرور الهواء في نسيج أو ممر مخنوق على نسيج رخو. وبيصدر شخير معناها إصدار صوت أثناء النوم. الصوت ده مميز قوي، يعني الشخير ده ناتج عن امتداد الممرات العليا من الجهاز التنفسي من أول الأنف لحد البلعوم الأنفي أو البلعوم الفمي. بالتحديد البلعوم الفمي هو أكتر مكان يتهز فيه النسيج الرخو ده، لأن هو بالفعل رخو. النسيج دون غير محاط بهيكل صلب، يعني لو بصينا الممرات الهوائية من أول الأنف لحد الشعب الهوائية اللي رايحة الحويصلات الهوائية، كل المكان ده، كل الممر ده مدعوم بهيكل صلب، إما غضروفي وإما عظمي. لكن إلا المنطقة دي، منطقة البلعوم الفمي، غير مدعومة بأي حاجة، نسيج رخو فقط. فقطعا الهواء هيعدي عليه، خصوصا لو تدفق الهواء مش ناعم. امتى ما يبقاش ناعم؟ لو في انسداد في الانف بيولد ضغط سلبي في المنطقه دي. الضغط السلبي ومع تدفق الهواء الغير مثالي يتهز النسيج ده يعمل الصوت. ايه اللي بيزود بقى الحته دي؟ اول حاجه السمنه، يعني نسبه كبيره قوي من السمان بيشخروا. النسبة دي أعلى في الرجالة، اللي هم أكتر عرضة للسمنة من الستات. بيزيد قوي مع تقدم العمر، عشان ترهل الأنسجة بيبقى في تقدم العمر أكتر من الصغيرين. النوم على فلات، يعني على الظهر، بيزوده. فكل دي عوامل بتزود من غير استخدام الشخير. وساده، يعني فلات على طول لا، كده حتى على لو وسادة بس هو نايم على ظهره، مم. يعني غير واحد نايم على جنبه حتى. يعني بلدي كده الناس تقول لما تلاقي حد بيشخر تعدله، تعدل دماغه او اه يعدل جسمه، خليه ينام صحيح. على جنبه. مم. بيقل بالفعل الشخير، بس بيزداد مع النوم فلات على او استلقاء على الظهر. طيب